كنتواجدوا في الدورة التاسعة اللي غادي تكون ان شاء الله من 16 حتى 19 ماي. هذه الدورة كتميز بحضور شركات العطور وال cosmétique وشركه براندات كوريه، وكذلك تقنيات جديدة في tout ce qui est médico-esthétique. donc مرحبا بكم، كنتسناوكم معنا. كاين هذا العام عندنا 150 مشارك، 150 عارض من دول مختلفه. اكيد المغرب هو اكبر فئة مشاركة معنا. كاينين شركات اخرى مشاركين معنا من ايطاليا ومن تركيا ومن كوريا ومن الصين والهند وباكستان ومن مصر ومن فرنسا واسبانيا. اكيد هذا المعرض كيلعب الدور ديال un propulseur في le secteur cosmétique. عنده واحد الدور مهم، لان اي شركة كتجي كتبين على المنتوجات ديالها جديده، على التقنيات اللي عندها جديده، كتساهم في ميدان الجمال عموما. وحنا اليوم في هذه الدورة هذه كاين بزاف الجديد، مثلا شركات العطور اللي جايين من دول بحال الامارات والسعودية اللي مشاركين معنا. وهذا شيء كيخلي المعرض كيعاود كياخذ عاوتاني واحد الطريق اخرى اللي هي اللي كتتبع المعارض الدولية اللي في بولونيا مثلا ولا في دبي. كاينين المعايير. اول حاجة بالنسبة للشركات المغربيه، خاصهم يكونوا شركات كيخدموا في le formel، ماشي شركات informel، يعني شركات اللي عندهم اللي كيسجلوا ال product ديالهم في وزارة الصحة وكل شيء كيكون عندهم يعني مقاد، لان ما يمكنش لك. حنا الجوهر ديال ال Cosmetista و l'objectif ديالها هي ان تساهم حتى في l'informel ينقص ويطلع le formel.